السلام عليكم ورحمة الله. في الجزء الثاني من هذا الدرس المتعلق بالترانزيسيون ديال ادوب بريمي غادي نحاولوا نتعرفوا فيه على جميع الامكانيات اللي باقيين كاينين سور ادوب بريمي باش تستعمل دي ترانزيسيون. للتذكير المره اللي فات شفنا لي ترانزيسيون ناتيف اللي كاينين في اللوجيسيال، يعني اللي كيتانستالاو دون مانيير غراتويت بار ديفو مع اللوجيسيال. كنلقاوهم في لو بانو effet كنلقاو لا كاتيجوري ترانزيسيون فيديو وعندنا pas mal de choses ici. نقدروا نانستاليو d'autres transitions issues d'autres sociétés, d'autres développeurs كاين بزاف sur le marché. غنحاول نعرفكم على les meilleurs اللي كاينين. على رأس هاد les transitions اللي كاينين كاين لو باك ديال بوريس كانتينيوم. هذا c'est un pack اللي هو incontournable parce que vraiment les possibilités ils sont énormes لأنه ماشي فيه فقط les transitions، فيه حتى des effets رائعين في الاستعمال ديالهم. هاد لا سوسيتي اللي هي بوريس اف اكس عندهم جوج ديال لي باك خطيرين، سي بوريس كانتينيوم كي فيه des effets et des transitions، وكاين بوريس سافير تا هو لا ميم شوز فيه des effets et des transitions. خلاص عندهم موكا pour le tracking تا هو غني عن التعريف، كيكون انتغري بار ديفو سور افتر افكت، وغتلقاوه كاين انتغري في البوليس كانتينيوم وفي سافير. كتلقاو ديجا هاد لو موكا ديال التراكينغ، يعني باش دير ان افي وتقدر انك تلوكاليزي لابليكاسيون ديالو. عندنا لي ترانزيسيون ديال ريد جاينت. الوغ ريد جاينت عندهم واحد لو باك سميتو يونيفرس خطير، يعني فيه فريمون دي ترانزيسيون رائعين، داكشي توب دو توب. يكونوا فيهم على فوا يعني دي ترانزيسيون اي دي افي زوين. هادشي خصو يكون عندكم اللي كيقدر يعرف يتيليشارجي ويقاد هاد الحويجات. واخر واحد غادي نقول لكم عليه هو لو باك، يعني لا سوسيتي اللي سميتها نيو بلو. الوغ نيو بلو اف اكس تا هما عندهم دي افي اي دي ترانزيسيون خطيرين زوين داكشي بزاف. هادو ثلاثه ديال لي باك، يعني ديال لي ترانزيسيون اللي كتقدر تزيدهم في اللوجيسيال ديالك، وهادو كيتزادوا يعني بحال اللي كيتزاد ان لوجيسيال في البيسي ديالك. مثلا سور ماك غادي نلقى لو دوسي ديال بوليس كانتينيوم عباره على ان فيشي، وهذا غنانستالي بحال اللي كنانستالي ان لوجيسيال عادي في الماك، يعني دوبل كليك وغادي نتبع لي انستركسيون حتى يتانستالا. ومن بعد غادي ندخل لهاد لو دوسي اللي فيه الكي ولا لا ليسونس، وعاوتاني غندير دوبل كليك على لو فيشي باش نانستاليه. بيان سور هادشي ماشي بلا ليسونس ديالو، لو باك إلي فريمون تري شير، يعني الغالب الله يسمح لنا وصافي. بوريس كونتينيوم مثلا سي ان ابونمون انويل، يعني كل عام خاصك تخلص تقريبا واحد 300 درهم. بيان سور اللي عنده اون بواط برودكسيون ولا هذا سي نورمال انه يل دوا اشتي هاد الحويجات. حنا بالنسبه لينا هي كنقراو كناخدو هادشي باش كنجربوه ونتعرفوا عليه، الله يسمح لنا وصافي. ديال الويندوز لا ميم شوز، غتلقى ان فيشي عباره على ان بوين اكزي، دوبل كليك كتكليكي عليه وكتانستالي كتبع لي انستركسيون. من بعد جو انفيت انكم تقراو هاد الريدمي بوين تي اكس تي، تشوفوا لي انستركسيون ا سويفر باش ديروا داك الكراك ديال لو باك. لا ميم شوز بالنسبه لريد جاينت ونيو بلو، يعني نفس العمليه. سو سون دي لوجيسيال دي زابليكاسيون كيتانستالاو وكيتزادوا في اللوجيسيال. الوغ مثلا انا هنا عندي بي سي سي ترانزيسيون هما هادو ديال بوريس كانتينيوم، عندي سافير تا هما هادو، عندي ان اوتر باك ديال اف اكس فاكتوري تا هو هذا مزيود. ما مانستاليش انا يونيفير ونيو بلو، مي اي سون ديسپونيبل، كاينين اللي بغى يقلب شي شويه على داكشي. بيان سور فاش تبغيو تانستاليو هادشي خصكم تخرجوا من ادوب بريمي وتانستاليو عاد تحلوا ادوب بريمي، ولا انستاليتو ادوب بريمي محلول خصكم تخرجوا منه وتعاودوا تدخلوا باش تلقاو لي ترانزيسيون تزادوا لكم في اللوجيسيال. مثلا بوريس سي سي غنلقاو عندنا مثلا دي ترانزيسيون زوينين بزاف. مثلا نجرب انا اي اون دي ترانزيسيون اللي كنستعمل، مثلا هادي بوريس سي سي سويتش بان، كدير واحد البان يعني واحد لو موفمون، حتى هي بحال لي ترانزيسيون العاديين ديال ادوب بريمي، كتزيد في لا دوري ولا كتنقص في لا دوري. وكنجرب فوالا. الا كان عندكم ان بروبليم بحالي بور فيزيوني لابيرسو، اول حاجه كتجرب انك تنقص بعدا من لا كاليتي دافيشاج انتغرال، تقلبها ان دوزيام ولا ان كاتريام، كتشوف بعدا اسكو سا فا ريزودر لو بروبليم.
ça me paraît شوية مزيان. sinon كتقدر دير et O ou entrer من موراها في الكلافي pour faire un rendu RAM. comme ça غادي يدير le rendu mémoire ديال هاد الطريف هذا اللي بالحمر. alors à chaque fois كتلقى شي حويجه بالحمر في اللوجيسيال ديالك سي كو ما قادراش لا كارت غرافيك ولا البروسيسور ديال لورديناتور انه يدير ليها لافيشاج اون طون ريال. alors كندير انبوت اوتبوت وموراها لا توش اونطري اللي في الكلافي كوم سا غنقدر نشوف يعني اون طون ريال لابيرسو وكيولي عندي في بلاصه الحمر كيولي عندي الخضيضر. هاد لا ترانزيسيون فاش غنكليكي عليها لي زوبسيون ديالها كتار ماشي بحال اش كدير لي زيفي ديال ادوب ناتيف. لاحظوا هنا مثلا غير هاد لا ترانزيسيون الا جيت لهاد لوبسيون ديال كورنت غنكليكي عليها وهنا عندي ترانزيسيون وحده فيها تقريبا واحد 20 ديال لي فارياسيون. يعني نقدر هادي باغ ديفو كتمشي من اليسار لليمين ولا من اليمين لليسار نقدر نديرها vers le bas bottom. voilà. alors chaque transition في هذا الباك الا وكتلقى فيها بزاف ديال لي فارياسيون. داكشي رائع فن و تري بروفيسيونيل. ما تنساوش فاش تساليو بهاد لا بلاج اللي درتو انبوت اوتبوت ضروري ديروا كليك droit و effacer les points d'entrée de sortie. c'est vraiment primordial لان الا خليتيهم فاش دير لو روندو ديال البروجي ديالك غادي يدير لك لو روندو هي ديال داك الطريف فوالا غيحمقك. نشوفوا ان اوتر تيب دو ترانزيسيون اللي كيكون عباره على دي فيديو مثلا عندي واحد لو باك متيليشارجي انا من انترنت غنلقى فيه دي دوسي فيهم دي ترانزيسيون. الوغ هاد لي ترانزيسيون مثلا لقيت ان دوسي سميتو glitch ترانزيسيون ندخلو شنو كنلقى فيه دي فيديو. je fais l'aperçu ce sont des fichiers .mov des fichiers QuickTime. alors comment les utiliser sur Adobe Premiere؟ d'abord غناخد مثلا شي وحيده غير وهازار وصافي مثلا هادي داير هاد الجليتش بهاد الشكل هذا غنجليسيها في اللوجيسيال ديالي. الوغ كنكليكي عليها كنجرها وكندير كوموند و تابولاسيون باش كنبدل لابليكاسيون وغادي نجي لادوب بروميير وغادي نحطها هنايا مثلا في التايم لاين ديالي نيشان. تري بيان. الوغ غنوريكم هي هادي جو في زومي في التايم لاين ديالي بلس جوست لو راكورسي بلس غير زائد بوحدو بلا كوموند بلا والو بلس كيزومي لك في التايم لاين ديالك. الوغ هي هادي لا فيديو اللي جبت غنحاول نحطها اكزاكتومون فوق لا كوب يعني في البلاصه فين كيتلاقى الفيديو الاول والفيديو الثاني غنحطها فوق منهم. وبيان سور خصني نشوف بعدا يعني لو كومبورتمون ديال هاد لا فيديو يعني خصني نشوف بالضبط فوقاش لا ترانزيسيون كتعمر ليكرون كامله. الوغ هنا هي هادي. الوغ باش نعلمها غادي ندير لو راكورسي ام باش دير ليا اون مارك وغنكحز هاد لا مارك هنايا باش نجيبها بيل بوال ايسي. الوغ دابا فاش غنشوف فوالا ما زوينش هادشي سي كو هاد لو نوار je dois le supprimer. alors pour supprimer هاد لو نوار اللي عندي هنا كنكليكي على لا ترانزيسيون ديالي على لو فيشي وكنمشي لو بانو اوبسيون ديفي. alors sur option d'effet غنمشي لا كاتيجوري opacité. في opacité غناخد ان مود فيزيون من لي مود فيزيون اللي كيحيدوا النوار. alors لي مود فيزيون اللي كيحيدوا النوار هما هاد لا كاتيجوري هادي éclaircir écran. alors je préfère انا écran. لاحظوا après l'application ديال l'effet écran ندير نورمال كيرجع الكحل écran كيمشي الكحل. alors هي هادي ليدي ديال هاد لا ترانزيسيون. فوالا غنجرب شي وحيده اخرى pour bien illustrer le propos مثلا هادي même principe غنشوف فوقاش كتعمر ليكرون كامله هي هادي واحد لو مومون ديما هاد لي ترانزيسيون واحد اللقطه عندهم كيعمروا ليكرون كامل لان داك اللقطه اللي كيعمروا فيها ليكرون كامل من موراها خاصها تبدا كيبان لو دوزيام بلان. الوغ ايسي غادي ندير ام باش نعلمها ونجيبها نيجان فوق داك القطع وبيان سور غادي نجي للاوباسيتي وغادي ندير اكران.
فوالا فوالا هادي زويونة على الأخرى اللي كانت. بيان سور هادو فيهم لوديو ديالهم. إلا بغيتي لوديو كنبي، ما بغيتيش غدير الت كليك على لوديو، الت وتكليك على لوديو وتحيدو إلا ما كانش عندك الغرض بداك الصوت ديال لا ترانزيسيون. وإن كان داك الصوت ديال لا ترانزيسيون فن تا هو كيعطي ان افي زوين. وغتلقاو دي طون ديال هاد لي زيفي هادو، يعني فريمون كاين بزاف بزاف. اشاك فوا تصادف دي باك دو ترانزيسيون اللي عباره على دي فيديو لانسفلار، نفس لو برانسيب، خاصك تجيبهم الادوب بريمي وتابليكي عليهم لو مود فيزيون نيسيسير، لا اقل ولا اكثر. كاينه امكانيه اخرى، كاين اللي كيفضل انه ما يديرش لو مود فيزيون، انا كنخدم بلي مود فيزيون، مي كاين ان افي في لي زيفي ديال ادوب بريمي سميتو لوماكاي ولا بالفرنسي انكروستاسيون اون لومينونس. الوغ هاد انكروستاسيون اون لومينونس الخدمه ديالو هو انه كيديتيكتي لا بارتي لومينوز من لا بارتي اللي هي سومبر، يعني كيديتيكتي الكحل من الابيض وكيحيد الكحل. فوالا يعني اللي كيفضل انه ما يستعملش لي مود فيزيون، باسكو يا دي مود فيزيون اللي كيخسروا شي شويه لاسبي ديال ليفي. الوغ تقدر تستعمل هاد ليفي هذا اللي سميتو incrustation en luminance ou là en anglais lumaquet. Ou le grand avantage ديال هاد النوع ديال لي ترانزيسيون سي كو ما كتحتاجش انك تنقص من لو بلان ديالك باش تابليكي لا ترانزيسيون. شفنا في الحصه اللي قبل ان باش ندير اون ترانزيسيون خاصني ضروري انني نقص شي شويه من الديبي وشي شويه من لا فان بحال هكا. يعني شفنا بان دي ترانزيسيون العاديين الا كان عندي لي بلان ديالي ما منقص منهم والو سا فا دوني اون ايرور، يعني كيعطي واحد ليفي ما زوينش. باغ كونطخ هاد النوع هذا دابا ديال لي ترانزيسيون اللي هو عباره على دي فيديو، il suffit انك تحطو فوق منه، ما محتاجش انك تنقص من الفيديو باش ما تضيع حتى شي ايماج منه. يعني حتى هذا سي ان غون افونتاج. الا كان عندك دي بلان اللي مصورين حدو قدو وما ممكنلكش تضحي بداك الثانيه ولا جوج ثواني، فكر انك تستعمل هذا النوع ديال لي ترانزيسيون اللي هما عباره على دي فيديو كيتحطوا من الفوق. اخر نوع ديال لي ترانزيسيون غادي نشرح هو اللي عباره على دي بريسيت، يعني دي بري كونفيغوراسيون ولا دي زيفي واجدين. الوغ تا هما كنصادفوهم سور لو ويب، كنصادفوا هذا النوع ديال لي ترانزيسيون كيكونوا عباره على دي بروجي ديال بروميير برو. هاد لو باك هذا الا دخلت له غادي نلقى فيه ان بروجي بروميير برو، سي ان بروجي ديال ادوب بريمي. ممكن انك دير عليه دوبل كليك تحلو، ولكن الافضل انك تامبورتي، يعني tu peux importer ان بروجي فوسط ان بروجي. غادي نجي للبروجي ديالي وغادي ندير دوبل كليك، جو في شونجي شي شويه ليسباس اللي انا خدام فيه باش يبان لكم احسن شنو غادي نشرح. فوالا غادي ندير دوبل كليك باش نامبورتي، دوبل كليك في لو فيد. هاد البروجي هذا غنامبورتيه ديال ادوب بريمي، سي لو بروجي اون اونتيي كان غادي نامبورتيه في وسط البروجي ديالي، غنامبورتي بروجي في بروجي. الوغ هنا كيسولني ادوب بريمي واش بغيت نامبورتي لو بروجي كامل او لا بغيت في وسط داك البروجي نختار غير كيلكو سيكونس. الوغ انا غادي نامبورتي لو بروجي اون اونتي، غندير اوكي. Alors, une fois غيت امبورتا هو لو بروجي، يعني الدوسي ديالو غندخلو دوبل كليك، عطاني ان شوتيي، وهنا عندي لي دوسي يعني لي سيكونس اللي كاينين لداخل. هادو كلهم سو سون دي ترانزيسيون. مثلا انا بغيت ندير اون ترانزيسيون دو تيب مثلا زوم، غندخل لهاد الدوسي زوم. فوالا عندي زوم فلاي، زوم بزاف ديال هادشي، دي طون، يعني يسوفي انك تقلب على داكشي اللي بغيتي وتقدر تبيرسوناليزي هاد الحويجات باش مره اخرى تبقى تامبورتي داكشي اللي عندك به الغرض. الوغ مثلا غنشوف هاد زوم فلاي الانتيريور شنو كنلقى دي سيكونس ديال ادوب بريمي. يعني هادي سي اون سيكونس بحال قلتي، هادي اللي انا خدام فيها، هادي اللي انا خدام فيها سي اون سيكونس، وهادي سي اون سيكونس. الوغ ممكن ندير سيكونس في وسط سيكونس، هذا هو البرانسيب ديال هاد الانواع ديال لي ترانزيسيون، كتشد لا سيكونس وكتحطها في وسط اون اوتر سيكونس. سوف كو كاين واحد لاسيوس صغيور انا نشرحو لكم. الا جيت نيشان وخليت ادوب بريمي باغ ديفو ما عمرني بدلت فيه شي حاجه، غادي ناخذ هادي وغنحطها هنا كوم ايطون اون سيكونس
وحده فوق وحده ما غتعطيناش ليفي سويتي. علاش؟ لانه كيستعمل سكون ابل دابا لو سيستيم دو سيكونس امبريكي، يعني كيحط سيكونس فوق سيكونس، لا اقل ولا اكثر. لا حنا خصنا ناخدو لو كونتوني ديال السيكونس، بغينا ناخدو داكشي اللي في وسط من السيكونس باش نقدر نقول لادوب بروميير ما ديرش ليا سيكونس امبريكي مي tu me crées تعطيني لو كونتوني ديال لا سيكونس. كاينه واحد لا توش ها هي هنايا ياتي باغ ديفو كتكون كوشي اكتيف، يعني باغ ديفو كنقدر ندير سيكونس في وسط سيكونس، يعني جو بو امبريكي لي سيكونس. انا هنا غادي نحيد له هادي فوالا كتولي بالبيض. تري امبورطون هاد لوبسيون، الا ما درتيهاش ما تقدرش تستافد من هاد الانواع ديال لي ترانزيسيون. ودابا غادي نحط هادي هنايا فوالا. دابا حتى لو كومبورتمون مختلف، لان غادي نهبط يدي شي شويه لتحت باش نخليه يحيد هاد لوديو يهبطو لتحت. غنعاود باش تفهموا شنو درت. فاش حطيت انا هنا لقيت بان لوديو ديال لا ترانزيسيون غادي يدرق ليا لوديو ديال الفيديو ديالي. الوغ كنهبط يدي بلا حتى شي راكورسي، كنهبط يدي كنبقى هابط حتى كنوصل لوديو كنزيد نهبطو واحد شويه سي تو. سينو كان ممكن انني نفيروي هادي، نفيروي لوديو ديالي برينسيبال وعاد نحط هادو كومسا ما غاديش يوقع لي تماما المشكل. فوالا. الوغ جو ريبيت لاستوس، يعني لو تروك هو انك قبل ما تستعمل هاد لا ترانزيسيون انك تطفي هادي. وبيان سور عاوتاني لو مومون اللي تحتاج انك دير دي سيكونس امبريكي خاصك تعاود تشعلها عاوتاني، سي سا لو تروك. الوغ دابا غنجرب هادشي فوالا. ونفس لافونتاج اللي دير لي فيديو سي كو ما محتاجش انني نقص من لي فيديو ديالي، جوست كنجيب لي في وكنحط واحد فوق واحد صافي. اون فوا كتحط واحد فوق واحد صافي لا ترانزيسيون اي مارش. وإلا عندي هاد المشكل هذا ديال الحمر كما العاده ان اي اوت وغادي ندير اونطري pour faire un rendu ديال لا رام باش نشوف بالضبط qu'est-ce que ça va donner. Et comme étant une remarque راه هاد الحمر ما كيأثرش تماما في لو روندو فينال، فقط فاش كيكون عندك هاد الحميمر هنا كيقول لك ادوب برومي بان il se peut ان ليفي راه ما كيتقراش اون طون ريال، ولكن هذا ما كيأثر بحتى شي شكل في لو روندو فينال. يعني واخا تخليه بالحمر سا فا با بوزي بروبليم، كديرها غير مره واحده هي بور تاسيغي باش كتاكد، سورتو الا كنتي شي حاجه اول مره كتستعملها كتبغي انك تاكد واش انها خدامه مزيان ولا لا. فاش كتكون متاكد انها خدامه مزيان باغ لا سويت واخا ما ديرش لو روندو رام، يعني تبقى هذه بالحمر سا فا بوزي اوكان بروبليم في الاخر. يعني انت عارف سكو سا فا دوني، يعني لا داعي انك تضيع الوقت اشاك فوا تحط اون ترانزيسيون تبقى كدير لي روندو ديال لا رام. فوالا دي ترانزيسيون تلفن. جيسبر انكم تستافدوا من هاد الحويجات وليو تستعملوهم حتى نتوما في لي بروجي ديالكم. اخر حويجه سي كو جي رونكونطري في هاد النوع ديال لي ترانزيسيون جي رونكونطري واحد لو باك سميتو دوب ترانزيسيون. سي لو ميم برانسيپ، يعني اكزاكتومون لو ميم برانسيپ ديال هذا اللي عاد كنت كنشرح لكم. هو هذا فيه كتير داكشي، يعني عنده دي بروجي par rapport les résolutions اللي كاينين. مثلا عنده 2K 4K لو فول اتش دي لو اتش دي. هذا عاوتاني عندك فيه اختيارات اكثر ولي زوبسيون اكثر، وحتى في لا كاليتي ديال لو طرافاي ديالو كيجيني انا احسن من هذاك اللي عاد دابا شرحت لكم، مي هو كبير شي شويه في لا طاي ديالو. غنشوف فول اتش دي حيت انا خدام اون فول اتش دي، وهذا فول اتش دي جو في لامبورتي. كمل عاد غادي ندير امبورتي l'ensemble de projet. Cette l'option d'importer que les séquences sélectionnées, ça prend un peu beaucoup plus de temps. Alors je préfère نستعمل هاد الاولى كيعطيني بان il trouve pas les médias. غادي ندير له localiser. alors غنمشي للدوسي اللي فيه دوب ترانزيسيون وغادي نلقاو عندنا واحد لو دوسي ديال الفوتاج ديالو، وغادي نشوف هاد الدوسي وغادي ناخذ غير الاول وغندير اوكي. هو il va localiser le reste ديال les médias nécessaires باش يدير لابيرسو ديالو. الوغ هاد لي فيشي كاملين اللي هنايا سي جوست بور لابيرسو ديال لي ترانزيسيون. كيطلب لي عاوتاني لوكاليزي دوطخ فيشي، سي لو ميم برانسيپ. لوكاليزي وغادي نعطيه عاوتاني
Très bien, هو il a tout localisé. C'est pourquoi أنا بغيت نوريكم هاد النوع ديال لي ترانزيسيون هذا، لأن فيه هاد الحويجات un peu عاوتاني différentes. C'est que فاش كتبغي تامبورتي كيطلب لك يلوكاليزي لي ميديا، il faut faire هاديك l'option de localiser. وفي حويجة أخرى تا هي un peu spéciale أنا نوريها لكم. Alors غندخل لو دوسي، عندي عاوتاني لو باك ديال لي ترانزيسيون، مثلا هاد سبين غندخل. واللي زايد في هاد لو باك هما لابيرسو اللي عندي زوين حسن من الاول. سكو في هاد لابيرسو يعني محتاجش نابليكي لا ترانزيسيون باش نعرف شنو كدير. جوست سي جو سورفول عندي ان ابيرسو، هي كنسورفولي بلا بالبوينتور د لا سوري فوق لا سيكونس كنشوف لابيرسو. فوالا مثلا بغيت ندير هاد سبين غناخدها كما العاده ونجرها ونحطها سون اوبليي دو ديكوشي. هادي خاصها تكون بالبيض. تري بيان. الوغ حويجه اخرى في هاد لو باك تا هي ان بو سبيسيال، سي كو لاحظوا فاش غادي ندير لابيرسو ونشوف كيسكو سا فا دوني. لاحظوا عندي ليماج ديال لابيرسو كتبقى تبان ليا. الوغ هاد ليماج يسوفي انك تكليكي عليها وتسوبريميها، سي تو. الوغ انا بغيت نوريكم هاد الباك، بغيت نوريكم هاد النوع لان حتى هو غتصادفوه. كاين بزاف ديال لي باك اللي كيتيليشارجاو فيهم دي ترانزيسيون سو فورم دو بروجي ادو بروميي وكنلقاو فيهم هاد لابيرسو. الوغ فاش كتحطها وكتبدا تجرب كيسحابك ان داكشي سا مارش با، هو سي جوست ان هاد ليماج il faut la supprimer. وهاد لوبسيون ديما il faut la décocher قبل ما تستعمل هاد لي سيكونس ديال لي ترانزيسيون. كوم سا شرحت لكم كاع الانواع ديال لي ترانزيسيون اللي كيتستعملوا مع ادو بروميي. بيان سور غادي تلقاو ان لين باش تيليشارجيو كاع هاد الحويجات اللي شرحت لكم، يعني بوريس دوب ترانزيشن وهادوك ديال الكويك تايم. غنخلي لكم ان لين بور لي تيليشارجي. والسلام عليكم ورحمة الله.